من غيرك يا أمي حياتي بلا طعم وبلا لون، لأنك أحلى أم بالكون. لو كان عندي أكوام من الهموم، بين حضنك كل شيء يهون، فكل عام وأنت بخير. لا يكفي عيد الأم يعبر لك عن شكري لكل ما قدمته لي في حياتي، وكل شيء تفعلينه من أجل بقائنا. أمي، لا أتصور حياتي من دونك، العمر لا يحلى إلا بوجودك، وكل ما يمر عيدنا بحضورك أدعي ربي لا يحرمني من وجودك، وكل عام وأنت بخير. في هذا اليوم يمكن أن أقدم لك الهدايا والزهور، لكن لا يوجد شيء في هذا الكون يمكن أن يظهر ويعبر عن مدى حبي لك. عيد أم سعيد، وكل عام وأنت بخير.